إذا كنت تعاني من النسيان الشديد وضعف الذاكرة وخاصة بعد إصابتك بكورونا وتلقيك للقاح، هذه الفيتامينات الهامة جدا ونقصها قد تسبب بمشاكل صحية كثيرة وخاصة على الجهاز العصبي. اليوم راح تتعرف عليها وعلى مصادرها الطبيعية بطريقة سهلة وبسيطة وعن طريق سلايدات توضيحية. معقولة دكتور؟ معقولة. تابع الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي جديد، معك الدكتور فراس العلي، وأحييكم على قناتكم الطبية. في الحلقات السابقة تكلمت عن مضاعفة مهمة جدا من المضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح، وهي النسيان الشديد وضعف الذاكرة. يوجد 10 حلقات تكلمت عن الحلول المطروحة وحتى تمارين رياضية قمت بالتعريف بها لكي تتخلص من هذه المشكلة بإذن الله تعالى من خلال تجربتي الشخصية للتخلص من هذه المضاعفات. قبل ما نبدأ حلقة اليوم، حلقة مهمة، أود أن أشكر جميع من يساند ويدعم هذه القناة بالتعليق وبالمشاركة وبالاشتراك. هذا يدل على اهتمامكم بما أطرحه ويشجعني على الاستمرار. في حلقة اليوم نتكلم عن الفيتامينات المهمة جدا للجهاز العصبي وخاصة لتقوية وتحسين الذاكرة وعمل الدماغ، وأنا أعتبرها كالوقود أو البنزين في السيارة لكي تعمل. فهذا نفس الشيء بالنسبة للذاكرة، ونقصه قد يؤدي إلى مشاكل مختلفة ويزيد الطين بلة. اليوم حضرت لكم سلايدات سريعة لكي نبسط الوضع تكون الحلقة سريعة قدر الإمكان بإذن الله تعالى. فهيا بنا مع بعض نراجع هذه السلايدات. أهم الفيتامينات والمكملات لتقوية الذاكرة. يوجد 6 فيتامينات، خلينا نشوف الآن على السلايد. فيتامين B12، الثاني فيتامين B6، والفيتامين B9. طبعا نتكلم عن فيتامين مهم وهو الرابع، فيتامين D أو دال، فيتامين ي، والأوميجا 3. طبعا هي ليست فيتامين ولكن تلعب دور كبير جدا أيضا في صحتنا وصحة الجهاز العصبي. طيب خلينا نبدأ بالفيتامين B12. طيب ضروري لصحة الأعصاب ووظائف الدماغ، نقصه يمكن يسبب ضعف الذاكرة والتركيز، وخذها من عندي أيضا زيادة ممكن أن يؤدي نقصه إلى الجنون. أنا كانت حالة عالجتها في يجوز قبل 15 سنة. نقص هذا الفيتامين إخوان الكرام يؤدي إلى حتى ظهور هلوسات سمعية وبصرية. نخصص لهذه الفيتامينات كل فيتامين حلقة خاصة لكي لا نطول الفيديو. طيب فيتامين B12 ضروري لصحة الجهاز العصبي وتكوين خلايا الدم الحمراء. الجسم لا ينتجه بنفسه، لذلك يجب علينا أن نحصل عليه من الطعام، من المكملات، وهذه أهم المصادر. خلينا نتعرف عليها. المصادر الحيوانية. الB12 غني بالكبد وخصوصا كبد البقر. طبعا من أغنى المصادر على الإطلاق اللحم الأحمر البقري والغنم، الدجاج والديك الرومي. ننتقل أيضا للمصادر الحيوانية الأخرى، الأسماك، ومنها السلمون، التونة، السردين، السلمون المرقط. طبعا إخواني الكرام عندما نتكلم عن الأسماك يفضل أن تكون غير معلبة، هذا أيضا شيء مهم. المأكولات البحرية، المحار، السلطعون، البيض خصوصا الصفار. البيض منتج ممتاز جدا لاحتوائه على مكونات مختلفة وحتى على البروتين اللي يساعدنا في الحفاظ على الكتلة العضلية. الحليب ومنتجاته، جبن، لبن، زبادي، هاي الأمور كلها. ولكن يفضل يعني لو يكون بمنطقتك يوجد فلاح يبيع هذه المنتجات اللبنية، تكون ممتاز جدا جدا، يعني تكسب أجر وتشتري من الفلاح وتكسبه، وأيضا يكون المنتج فريش وطازج ويكون غني بخصائصه، يعني بدون ما يكون بعد المصنع. طبعا المصادر النباتية موجودة أيضا ولكن تكون قليلة، هي الحبوب المدعمة بفيتامين B12. طب تقول لي دكتور ما يعني الحبوب المدعمة؟ يعني في أثناء التصنيع الشركات تضيف له نسبة من فيتامين B12، وطبعا هذه الأمور كلها تكون أقل من المصدر
أو المصادر الحيوانية. احنا جماعتنا تحب اللحوم، فخلينا على المصادر الحيوانية. طيب إذا كان الوضع جدا يعني صعب، فهذا ينطينا يوجهنا إلى استعمال المكملات الغذائية، وحتى على شكل حبوب وأبر لمن يعاني من النقص الشديد. أكرر مرة أخرى، نقص هذا الفيتامين يؤدي إلى حالة سريرية كلينيكية كأنه الإنسان يصاب بالجنون إخواني الكرام. وإذا أخطأ التشخيص بهذا الفيتامين في بعض الحالات الناس تتعذب بسبب تشخيصات لأمراض نفسية وهو يكون عنده نقص بهذا الفيتامين. طبعا هاي الإبرة تكون موجعة، يعني تحسها أما تنضربها مثل لسعة النحل. أنا يعني مرة بالسنة أقوم بأخذ كورس من هذا الفيتامين. خلينا ننتقل للفيتامين الثاني، فيتامين B6، يساعد في إنتاج النواقل العصبية مثل السيروتونين والدوبامين، مما طبعا يؤثر هذا على المزاج وصحة الدماغ وصحة الجهاز العصبي، المناعة وتكوين، طبعا كما ذكرت سابقا النواقل العصبية، وهذا طبعا ما نقدر الجسم يخزنه ويجب علينا أن نأخذه من الطعام. طب ما هي المصادر دكتور؟ خلينا نتكلم عن أهم مصادر فيتامين B6 الطبيعية. مصادر حيوانية، الدجاج خاصة الصدر، ولحم البقر، السمك مثل التونة، السلمون، السردين، الكبد، البيض. طبعا يكون بنسبة أقل. بالنسبة مرة أخرى للأسماك، الأفضل أن تكون أسماك يعني فريش مو معلبات. بالنسبة للتونة أنا أكلتها مرة واحدة بشكل شوي، وطبعا طعم لا يوصف، مو مثل المعلبات أيضا طعمها لذيذ، ولكن التونة المشوية الحقيقية الطازجة طعم خيالي جدا جدا. ولكن طبعا مشكلة السمكة على ما أعتقد نوع هذا الأسماك التونة أنه اللحم بها أعتقد قليل وتكون غالية الثمن. طيب خلينا ننتقل إلى المكسرات والبذور. طبعا عندنا الجوز، بذور دوار الشمس، الفستق، اللوز. هذه أمور جدا جدا جيدة، مو بس للجهاز العصبي ولجميع يعني وظائف الجسم. خلينا نتكلم عن فيتامين B9 أو B9. فيتامين يعرف أيضا باسم حمض الفوليك في صورته الاصطناعية أو فولات في صورته الطبيعية. طب هو مهم جدا لتكوين خلايا الدم الحمراء. وخلينا نتكلم أيضا عن نمو الجنين بشكل صحي، وخاصة في الأشهر الأولى عندما طبعا يؤثر على الجهاز العصبي الذي يكون في الأشهر الأولى للجنين. دعم وظائف الدماغ والوقاية من التدهور العقلي. أهم مصادره إذا نتعرف على مصادر الفولات أو فيتامين B9 هي الخضروات ورقية داكنة مثل السبانخ، الخس الروماني، البقدونس، الكرنب أو الملفوف أو اللهانة، البروكلي. أهم مصادر فيتامين B9 الفولات، البقوليات أيضا، العدس، الحمص، الفاصوليا الحمراء، الفول، البازلاء. طبعا الفواكه، من الفواكه البرتقال وعصيره، الافوكادو، الفراولة، المانجو، الشمام، يعني البطيخ الأصفر. ننتقل الآن إلى الفيتامين الرابع، فيتامين D أو فيتامين د. يؤثر على الصحة العامة للدماغ والمزاج. نقصه مرتبط بالاكتئاب وضعف الإدراك. طيب ليش فيتامين D هو فيتامين مهم جدا لصحة العظام، المناعة، المزاج، وحتى وظائف الدماغ؟ لكن المميز فيه أن الجسم يستطيع إنتاجه عند التعرض لأشعة الشمس، وهي أهم مصدر طبيعي له. وهذا يجاوب على سؤال كبير يطرحوه دائما المغتربين العرب في ألمانيا في أوروبا بسبب حالة الاكتئاب. طبعا هذه أحد أسباب التي تساعد على زيادة نسبة الاكتئاب بين المغتربين العرب في ألمانيا في أوروبا، وهو ليس السبب الوحيد. نخصص حلقة بإذن الله تعالى عن الاكتئاب في أوروبا ونطرح جميع هذه الأسئلة والأجوبة بإذن الله تعالى. طيب التعرض للشمس المصدر الأساسي والطبيعي. طيب ما هي الأوقات
إخواني الأوقات تختلف من منطقة إلى أخرى، وخاصة الوضع الجغرافي، يعني يوجد مناطق مشمسة تكون بشكل كبير وساطع مثل مناطقنا العربية، تكون الشمس قوية جدا، أو بأوروبا تكون الشمس أخف. ولكن بشكل عام الأفضل أن نتعرض لأشعة الشمس بين 10 دقائق إلى 30 دقيقة. طبعا من الناحية العلمية أو المتعارف عليه يعني الوقت بين الساعة 10 صباحا والثالثة ظهرا، ولكن كما ذكرت حسب المناطق. لكن الأفضل لكي لا نتعرض لأشعة الشمس السيئة، الأفضل يعني نعرض نفسنا للشمس من الصباح لغاية فترة الظهر، يعني لغاية الساعة 1. بعد 1 يعني في هاي المنطقة أو فترة الظهيرة ما نتعرض، الأفضل لأشعة الشمس. طبعا التعرض لأشعة الشمس يعني من الناحية العلمية أنك مو تكون لابس ملابس كاملة وتفرجي كف يديك وراسك وخلاص. الأفضل إذا يوجد إمكانية أن يكون لبسنا خفيف قدر الإمكان لكي يعني نتعرض لأشعة الشمس بأكبر قدر ممكن. طبعا كل واحد وإمكانياته حسب المنطقة اللي عايش بيها، ويعني يكون ما يوجد ناس كثيرون حسب فهمتوا، يعني يكون أفضل يكون تعرض كمية أو حجم أكبر من الجسم والجلد لأشعة الشمس. نتكلم أيضا عن الأطعمة الغنية بفيتامين دي. مصادر حيوانية: الأسماك الدهنية، السلمون، السردين، التونة. طبعا كما ذكرت السمك الأفضل أن يكون فريش طازج مو معلبات. طيب مصادر حيوانية أخرى: كبد البقر، صفار البيض، زيت كبد الحوت، هذا مكمل موجود ومشهور، الناس كثيرون يعني يشتروه. خلينا نتكلم عن فيتامين ي. فيتامين ي مضاد أكسدة قوي، يحمي خلايا الدماغ من التلف. طيب أهم مصادر فيتامين ي طبيعية، نتكلم عن الزيوت النباتية. أغنى الزيوت هي زيت دوار الشمس، زيت جنين القمح، زيت الزيتون، زيت الذرة. طيب يوجد مصادر أخرى طبعا المكسرات والبذور. اللوز من أعلى المصادر، بذور دوار الشمس، البندق، الفول السوداني، الكاجو، الجوز، هذه أيضا مصادر مهمة للفيتامين ي. الخضروات الورقية كما ذكرناها أيضا سابقا والآن تكرر: السبانخ، البروكلي، الملفوف، الجرجير، الفواكه، الأفوكادو، المانجو. طيب خلينا نتكلم أيضا عن الحبوب الكاملة ومنتجاتها. عندنا القمح الكامل، الشوفان، الخبز الأسمر، الأسماك مثل السلمون والتونة، وتوفر كميات معتدلة. بالنسبة للخبز الأسمر من رأيي أخوان الكرام يجب علينا التقليل من تناول منتجات الطحين، لأن في بعض المصادر والأخبار تقول أنه حتى الخبز الأسمر يكون مضاف له صبغة لتنطيه هذا اللون للأسف، ولذلك يعني ما نزيد منه. طيب خلينا نتكلم عن نقطة مهمة بالنسبة لفيتامين ي: يذوب في الدهون. إذا يذوب بالدهون، لذلك ملاحظة مهمة: لكي نساعد على امتصاص أفضل لهذا الفيتامين فالأفضل أن نتناوله مع وجبة تحتوي على دهون صحية مثل زيت الزيتون والمكسرات. ونياله اللي يعيش في بلد تنتج زيت الزيتون والمكسرات. إذا كنت من هذه الدول اكتب لنا في تعليق من أي دولة، وما هي المنتجات والمكسرات المشهورة بدولتك، وهل تنتجون الزيتون أم لا، وخلينا نجرب بإذن الله تعالى في يوم ما. طيب النقطة الأخيرة نتكلم عن أوميجا 3. طبعا هو مو فيتامين، ولكن من الأحماض الدهنية الأساسية التي تلعب دور كبير في تقوية الذاكرة ودعم صحة القلب وتقليل الالتهابات وتحسين المزاج. طيب وين متواجدة الأوميجا 3؟ من ناحية طبيعية: الزيوت البحرية، زيت كبد الحوت، زيت السمك، وزيت الكريل. إخواني الكرام هذه الزيوت أنا أتكلم مو عن الزيوت الموجودة بالمعلبات المي، لا، هاي زيوت تباع كمكملات غذائية يعني موجودة، فأرجو يعني التفريق. النقطة التالية: المصادر النباتية: بذور الكتان، الكتان مطحون أفضل من الصحيح، بذور الجوز، بذور القنب، وزيت الكتان وزيت الصويا. بذور الكتان ممتازة جدا، وحتى زيت الكتان سوف أخصص سلسلة من الحلقات عن الزيوت النباتية الممتازة، علاج رباني، علاج طبيعي ممتاز جدا جدا يمكنكم استعماله، سوف أخصص حلقات بإذن الله تعالى. إذا
كانت عندنا هذه الأمور متوازنة ونحصل على كمية كافية من هذه الفيتامينات مع اتباع البرامج التي أنا أعطيتكم إياها في الحلقات السابقة من تمارين رياضية ومن نصائح وأشياء كثيرة موجودة في آخر 10 حلقات، بإذن الله سوف تتخلص من ضعف الذاكرة والنسيان. في الحلقة القادمة سوف أعطيك خطوات وبرنامج مضغوط وسريع لتتخلص من النسيان وضعف الذاكرة بطريقة سهلة وصحية وبدون مصاريف مادية كبيرة. أحبكم بالله وإلى الحلقة التالية.